رمشة امل ويعيش لحظة ضوء. زين. صبح القبر ليل، صبح القبر ليل. ليل، الاسم بس صبح. باخر نفس من شهقة اسمها العسى، امنيتك الماصخ يعيش الملح، امنيتك الماصخ يعيش الملح. الله. من النام كون نفز بذان الفجر. الله. مو نفز خوف بصرخة ام انذبح. الله. من النام كون نفز بذان الفجر، مو نفز خوف بصرخة ام انذبح. وكل شي مثلث ما نرسمه لأن بالشكل يشبه حيل راس الرمح. الله. الله. أي شي مثلث ما الرسم ما نرسمه لأن بالشكل يشبه حيل راس الرمح. قبال اليتيم نعوف طار الأبو. الله. قل احنا مثلك حتى لا ينجرح. الله. الله عليك. الله الله الله، ابداع. قبال اليتيم حلو سيد. نعوف طار الأبو. الله. نقول احنا مثلك حتى لا ينجرح. حتى لا ينجرح. العاقول من يستغل طيب الورد. زين. ما تغفى فراشه بجفوف الفلح، ما تغفى فراشه بجفوف الفلح. الله. العاقول من يستغل من طيب الورد. يستغل طيب الورد ما تغفى فراشه بجفوف الفلح. والكلمة مثل الحرمة لو فرعت تفشل لها عقال من تنفضح. ولو صعد صيت المنجل على الورد معناها صار الصيت لين ينمدح. صح لا لا؟ لو صعد صيت المنجل على الورد معناها صار الصيت للي ينمدح. وعلى الشجرة ما نكتب، على الشجرة لا نكتب الذكرى لأن نجرح لو طابت قبل تنمسح. الله. على الشجرة ما نكتب الذكرى لأن نجرحها لو طابت قبل تنمسح. بسوق الوجوه الباع قطرة حية من غير تتشح ما يفيد الربح. بسوق الوجوه الباع قطرة حية من غير تتشح ما يفيد الربح. وخنزوج العين العمت بالضوء. الله. الله. خنزوج العين العمت بالضوء. مو عيب تال ازواج من ننطرح. الله. الله. الله عليك صاحبي. الله. خنزوج العين العمت بالضوء. مو عيب تال ازواج من ننطرح. ولكم امنيتي ما ياكل بشر بالبشر، امني جوع ما ياكل انسان النهر، والسيف ابد ما يغتصب حق نحر. ولحظة اليوم نعيشها بلا حقد، والحكي الماصخ بأبد ما نلح. ليش؟ حتى الطيور تظل تثق بالسماء، والطير وين يعجبه يصفق جنح. الله.